Hello. Donc voilà, je voulais vous parler par rapport au choix de comment choisir votre four encastrable. كيفاش تعزل الفور باش تعرف ما تبقاش تسمع الناس، ما تبقاش تسمع لي فوندور، تولي كتعرف بوحدك كيفاش تختار four encastrable. Alors les fours encastrables, غندويو على les types de fours encastrables, le type de nettoyage des fours encastrables ou les options les كيكونوا في les fours encastrables. Donc les types de fours encastrables, il y a 4 ou 5 types de fours encastrables. Il y a les fours à chaleur à convection naturelle ou le four normal. On fait la chaleur, une résistance forte, une résistance لتحت. Donc les options qui sont simples, qui فيه الفوق فيه التحت فيه الفوق والتحت. كتلقى accessoirement une lampe. هادو هما القدام depuis longtemps اللي كاينين هما البلديين هما لي فور العاديين. فوالا ça de après زادتهم واحد لوبسيون اللي هي الفونتيلاتور. تزاد الفونتيلاتور كاين كتشوفوا فوالا بحال هكا. فوالا تزاد هاد الفونتيلاتور. هاد الفونتيلاتور il permet de brasser la chaleur. كيدور هذيك انس فوالا. Donc ça permet de brasser هذيك la chaleur. هذيك la chaleur كيدور هذيك les résistances هذيك la chaleur كتجي من الفوق ومن التحت. Ça permet de la brasser انها كدورها في الفور. اش كيزيدنا هذا؟ كيزيدنا ان البريشوفاج اللي هو شي حاجه مهمه، ان البريشوفاج كيولي غابيد، كيولي كيسخن هذاك الفور. كنت كنتسنى عليه هذاك الفور القدام، كنت كنتسنى ثلث ساعه نص ساعه باش كيسخن ليا. هذا نورمالمون واحد 50% موان، يعني هذا كيسخن في واحد 15 مينوت ولا هذا. ابري ملي سالاو هذا لو فور اللي ا شالور براسي كيتسمى، كاين لو فور ا شالور بولسي. شنو تزاد؟ هذيك لو فونتيلاتور اللي دار في هذوك لي فور تزادتو اون ريزيستونس على الانتيريور، ولات البولس هذيك لا شالور كتكون بولسي انها كتدفع من هذاك الفونتيلاتور. وهادو هما اللي تكنولوجيكمون هما اللي زايدين دابا. دونك ملي تبغي تشري واحد لو فور ا شالور تورنونط كاينين جوج، واش شالور براسي ولا شالور بولسي. اللي مزيانين بيان سور هما لي شالور بولسي اللي عاوتاني زادوا نقصوا من لا دوغي ديال بريشوفاج، ولا كيسخن الفور دغيا. دونك ولات في 5 6 7 مينوت قل من اللي فيهم لا شالور غير براسي. وزاد لو طون ديال لا كويسون عاوتاني نزل، لو طون ديال لا كويسون نزل. فوالا هذا لي 3 تيب دو فور اللي كاينين. ابري فوق منهم كاين سكون ابل لي فور ا فابور. لي فور ا فابور كيما les cuiseurs vapeur, ça permet de cuire avec la vapeur. Ils sont à la mode dernièrement chez quelques personnes qui permettent de cuire à la vapeur, de garder les valeurs nutritionnelles ou de garder les nutriments les aliments, de garder les nutriments les aliments, et ça permet de cuire à la vapeur. وكاين dernièrement ce qu'on appelle les fours connectés. هما اللي ولاو فيهم دي بروغرام انك تكونيكتيهم مع اون ابليكاسيون كي بيرمي دو انك تلونسي لهم لو بريشوفاج ا ديستانس. ça leur permet انك تيليشارجي واحد لي زابليكاسيون ولا تيليشارجي واحد لي فونكسيون اللي كتخدم بهم، سوا فونكسيون بيتزا، سوا بور لا باتيسري، سوا بور هذا سوا بور هذا. دونك فوالا هاد لي دونك لي فور اللي كاينين هما واحد 4 ولا 5 تيب اللي هما convection naturelle الفوق لتحت، chaleur brassée اللي هو convection naturelle كيزيد عليها فونتيلاتور، وكاينه convection à air four à chaleur pulsée اللي هو فيه فونتيلاتور مع ريزيستانس اللي كتكون في هذاك الفونتيلاتور كي بيرمي دو. وكاين لي فور فابور ولي فور كونيكتي ولا هادشي اللي جاي من هنا لقدام. فوالا هادو هما لي تيب دو فور اللي كاينين. وبيان سور ما حدك كطلع هو كيطلع لو بري. يعني بوغ ان فور ا كونفيكسيون ناتوريل فو كونتي هما البا د غام. اللي ملي كتدخل شي ابارتمون جديد كتلقاه كيعطيه لك لو بروموتور ايموبيلي، هذاك هو الفور ا كونفيكسيون ناتوريل. بيان سور كياخذ لك الرخيص. هذوك لي فور العاديين سا بيرمي لا فالور ديالهم ما كيفوتش 2000 درهم بلوز او موان، واحد 1500 2000 درهم كتشري ان فور ا كونفيكسيون ناتوريل فيه الفوق لتحت. لي فور ا شالور براسي هما اللي كتلقاهم ما بين 2000 4000 درهم
كتلقى ان فور عادي وتزيد تو ان فونتيلاتور. انا ملي غنساليو جو في فو فيغ ان تور نوريك شاك تيب دو فور. و troisièmement كاين لي فور ا chaleur pulsée هما اللي غتطلع ما بين 4000 حتى لواحد 7000. و بيان سور كاين لي فور فابور اللي كندويو بلوس دو 10000 يعني 12000 15000 20000 درهم 24000 درهم في هاد لي تيب. و حتى لي فور كونيكتي هما في هاد لا فالور كندويو على واحد 15000. دونك فوالا. ابري حيدنا هادو لي تيب دو فور ندوزو للنيطواياج. النيطواياج كاين النيطواياج مانويل اللي هو العادي. النيطواياج مانويل هو كتخوي الفور وكتنقيه راسك. دوزيامون كاين لي فور ا نيطواياج كاتاليز هما بحال هادو. جو سي با سي vous arrivez à voir هاد لو فور فيه واحد لا سيرفاس بوروز. هادي سا بيرمي ديال ان هادوك لي غريس اللي كيلصقوا تما دو لونسي ان بروغرام كي بيرمي دو ديتروير هادوك لي غريس اللي كيلصقوا في ديك لي بارو. ولكن مع ذلك كتكملوا بيدك. ابري كاين لي فور ا نيطواياج بيروليز. هادو سا بيرمي لو فور انه كيطلع واحد لا تمبيراتور ديال واحد 480 ولا 500 دوغري كي بيرمي واحد ان كاع هادوك لي غريس ولا لي ريزيدو اللي كيلصقوا في لو فور ديتر ديتروي كيقتلهم كاملين بحال اللي كيديروا لي بيرسون اللي كيموتوا كيلك ان زعما كيلك بيي. دونك ملي كتلونسي هذاك البروغرام ديال بيروليس سا بيرمي دو نيطوايي كاع لي باروا. هذا كتبقى غير لتحت واحد لي سوندغ اللي كيبقاو لتحت كتمسحهم. هادو هي لا ديرنيير تكنولوجي اللي كاينين في الاوتو نيطواياج. ابري كاين النيطواياج هيدروليز كيفاش انك كدير واحد شويه الماء كيكون فيه واحد لا كافيتي الوسط وكدير فيه واحد الماء كدير فيه واحد شويه الماء وكتخدم واحد لو بروغرام ديال هيدروليز. هذاك لو بروغرام هيدروليز كيطلع هذيك لا فابور ديال هذاك الماء وكيغامولي هذوك لي غريس يعني كيرطابو. و سا تو بيرمي ان ابري كتمسحو ملي كتبغي. فوالا ملي كتسالي كتمسحو. فوالا دونك هادو لي نيطواياج. دونك النيطواياج كاين نيطواياج مانويل. فوالا كاين نيطواياج مانويل كاين نيطواياج كاتاليز كاين نيطواياج بيروليز وكاين نيطواياج هيدروليز بالفابور. هاد لي كات تيب دو نيطواياج اللي كاينين خصني نعرف اش من نيطواياج. دونك اول حاجه خصني نعرف لو تيب دو فور اللي عندي. لا دوزيام شوز نعرف اش من نيطواياج فيه. ما بقاش غير كنسول واش كينقي راسو براسو واخا كنجيو الضحكه هادي مي بون. دونك نسول اش من تيب دو نيطواياج فيه. واش كاتاليز واش بيروليز واش هيدروليز. فوالا هذا. ابري كندوزو لي فونكسيون ولا لي زوبسيون اللي ممكن تكون عندي في ان فور. اون بارل دو كاين لوبسيون ديال مثلا بورت فرواد هو ان كيكونوا فيها واحد بليزيور باروا هنا كي بيرميت ان هاد الدجاجه اللي كتكون اكسترن كتكون ناقصه. دونك بلوس كاين دو فيتر في هاد الباب موان هاد لا فيتر غادي تسخن. دونك هاد البورتفول اللي عنده الدراري الصغار ولا اللي عنده لو فور تاكس كيبغي تكون هاد لا باروا بارده ما تكونش سخونه. هذا اوبسيون. ابري كوا دوطر كاين سوفت كلوز هو انك ملي كتسد هاد الباب ما كيتردخش لك بحال هكا. نوريكم كيلكو كا ديال سوفت كلوز. كاين لو فوليوم لداخل عاوتاني بارفوا كاين ديفور بحال هكا. كاين لي ديفور اللي كتلقى فيهم ان فوليوم اللي كيوصل حتى ل 80 لتر. دونك نشوف لو فوليوم اللي فيه. ابري كوا دوطر كاين لي غاي تيليسكوبيك كاين اللي كتلقى فيها بحال هادي كتلقى اما ما فيهاش اما وحده اما جوج. هاد لي غاي تيليسكوبيك سي امبورطون. كوا دوطر وكاين اللي فيهم كتلقى فيهم دي بروغرام اوتو بحال دابا هذا فيه بريشوفاج رابيد. كاين فيه هاد لوبسيون بيتزا. دونك فوالا هادو هما لي زوبسيون. اون فا فيغ ان تور تري رابيد ان شاء الله. معاذ اجي يا صديقي اجي عاوني. فوالا اون فا فيغ ان تور نحل هاد الباب. شتي هذا باش نحل هاد الباب. فوالا غادي نحل هاد الباب. نعم هاد الباب هذا كتحلو بحال هكا صافي بيرمي دو نيطوايي هذاك لافيتر هذا الا بغيتي تنيطواييه. صافي كتربطو. كاين دي فور كي بيرميت هادي وكاين دي فور كي نو بيرميت با انك ترد هاد الباب. فوالا هذا عاوتاني تقدر كتحيد هذا وتزيد نيطواييه. كتحيد هذا
إذا جربت هنا ça permet de nettoyer le four. ولا la cavité. يفرح. Après c'est facile à remettre. نجي نشوفو طوط فوق نقدر ندور هادي ندير لهذا بحال هكا فوالا ندير لهذا فين هو باش كيقلب اوكي سير عندك باغ اكزومبل نشوفو هذا فرانكي دار هادي كدار هادي كتجبد هادي خديتها من هنا و بوغ لا غري سي لا ميم شوز حتى هي راه تري رابيد باش تحيدها وتنيطوييها. مثلا هذا لو فور بازيك ديال كاندي. هذا لو فور هذا اش تلقى فيه؟ غتلقى فيه كونفيكسيون ناتوريل و فونتيلاتور اللي مع شالور بغاسي نورمال مع اون طول. هادشي كامل تقدر تنيطوييه دو فيتر. هذا بازيك. هذا بيان سور فيه سوفت كلوز يعني خصك تربط البال فوالا. نشوفوا هذا سي ان فور بيروليز. هذا لو فور بيروليز معايا اوكي. حيدت لي دابا هاد الدجاجه هنا عنده 4 فيتر بيان سور كتكون لا بورت فور. هنا عندي واحده جوج هذه ثلاثه وعاد الرابعه هي هادي. كوا دوطخ فيه نشوفوا هاد لي بروغرام ديالو واش عندي قريب كيبان مزيان اوكي. دونك عندك هذا بريشوفاج رابيد. هذا كونفيكسيون ناتوريل فوق لتحت. هذا لا غري غير الوسطانيين. هذا لا غري كامله الفوقانيه كيشعل من الفوق. هذا الفوق والفونتيلاتور نورمال. هذه هي اللي قلت لكم هذه هي اللي كتبان شالور بولسي. هذه فيها شالور بولسي مع شالور دو سول لتحت. هذا فيها شالور بولسي والفونتيلاتور خدام. هذا فيها الفونتيلاتور بوحدو بلا شالور بولسي ولتحت. هذا بروغرام ايكو. هذا ديكونجيلاسيون وهذا لو بروغرام بيروليز هو هذا فوالا. غادي نحيدوه. هذا بيان سور ملي كنشوف انا مثلا السوفت كلوز كنحيد هذا اللاطه بحال هكا وكندير هكا اوكي وكتكون ولا بحال هذا دونك كتكون هاد لي زوبسيون هما اللي كنشوفوا وهادو. Je pense qu'on a fait le tour. Volume, par exemple, le volume ديال هذا مع هذا كيفاش واحد لا غراند ديفيرونس كاينه ما بين الفوليوم اللي في هذا والفوليوم اللي فيه ديكونجيلاسيون فيه الكوك لايت سي ان بروغرام بري تيليشارجي وفيه فونتيلاتور لتحت. دونك فو فيت اتونسيون لهاد لي بروغرام اش من نيطواياج فيه ولي زوبسيون اللي قلنا اللي هما شحال كاين تيليسكوبيك كاين النيطواياج هيدروليز هي كاينه هنا لومب بيان سور فيه. دونك فوالا هذا مكان donc j'espère que les quelques informations vous ont aidé à faire votre choix. donc الا لاحظتوا اننا ما كندويوش على لي مارك يعني هنا ما عندي ما كنكون ملي كناخذ ان برودوي واخا يكون فوق ولا تلفازه ولا ثلاجه ما كنردش البال لا مارك. On raisonne fonctionnalité, on raisonne fonction, on raisonne option. Je fais des options, je fais des fonctions, je fais هادشي اللي كنريزوني ماشي لا مارك اللي كنعتمد عليها. دونك يقدر يكون واحد لا مارك عندها واحد لو فوغ احسن من اون اوت مارك بو امبورط زعما لو نون ديال هذيك لا مارك وفوالا هذا مكان. ميرسي. ما تجيش حبس. الو